السيدة لطيفة من الرباط. صباح الخير لطيفه. صباح النور. اهلا بك. لا الحمد لله، كي دايرين نتوما؟ الحمد لله ونشكر الله يبارك فيك. الحمد لله. نعم، اذا مباشرة ناخذ معك المقترح ديال هذا الصباح هذا معك، تفضلي. عندي رغيفات معمرين بالخضره والصدريه ديالي. نعم تفضلي. عندي العجين، كنحتاجو الكيلو مخلط ما بين ال force spéciale، شوية الملح، جوج معلقات صغار ديال الزبده. واخا، غير شوية بشوية باش نقيد المقادير. قلنا عندنا كيلو ديال الدقيق ما بين ال force spéciale، شوية الملحة. الملحه، جوج معالق ديال الزبدة صغارين، وشوية ديال الخميره ديال الحلوة عاديه. نعم، شحال تقريبا؟ خميره وحده. نقولوا sachet وحده. وشوية ديال الخميره العاديه. صافي، هذه العجينة كنعجنوها مزيان، كنخليوها، صافي كنديروها في بلاستيك غذائي، كنخليوها كترتاح. من بعد كناخذوا الحشوه. الحشوه شنو فيها؟ جوج بصلات، جوج خيزوات، ثلاثة ديال القرعات، ربع ديال الكروم، ربع ديالها غير طريف، ثلاثة ديال الفلفلات مخلطين، وحده خضراء وحده صفراء وحده حمراء، مطيشه محكوكه، مطيشه محكوكه، معلقه ديال الشحمه حسب اختيار، لا بغيتي ديرها ما بغيتيش ديرها. صافي، نص كيلو ديال اللحم ديال bébé صدر مقطع طرونشات صغيورين، صوفه مكعبات، معلقه ديال القزبور والمعدنوس مخلطه، معلقه ديال الزيت، ملح، ابزار، سكينجبير، زعفران، وشوية ديال القرفه، مزيان، سكر glacé والقرفه. صافي. إذن هذه الحشوه. اذا هادو رغيفات معمرين. الرغيفه كديري فيها الملحة، كديري فيها عفوا الخميره المعجونه والخميره ديال الحلوة. بجوج. كيلو ديال الطحين ما بين spécial وال force، كديري فيه جوج معالق ديال الزبدة، ماشي مذوبين غير هكاك. لا يا هكاك، لا تتخلطوا مع الطحين. شوية ديال الملحة، sachet وحده ديال الخميره ديال الحلوة، وشوية ديال الخميره المعجونه. كنعجنوها وكنخليوها على جنب كترتاح. عندنا في الحشوه عندنا جوج ديال البصلات، جوج ديال الخيزو، ثلاثة الحبات ديال القرعة، ربع ديال الكرم، ثلاثة ديال الفلفلات يكونوا منوعين، الخضر والاحمر والصفر، مطيشه وحده محكوكه، حلقة صغيرة ديال الشحمه كتبقى اختيارية، اللي بغى يديرها، اللي بغى يتفادى يعني الشحوم ويتفادى الدهنيات بلاش. عندنا صدر واحد ديال bébé مقطع مكعبات صغار، معلقه ما بين القزبور والمعدنوس اكيد مقرضين، معلقه الزيت، الملحة، الابزار، سكينجبير، خرقوم، وشوية القرفه معاهم ايضا. والزين غنديروا السكر glacé والقرفه. تفضلي الطريقة لطيفة. الطريقة طبعا ملي كنعجنو كنقطعو العجينة كرات صغيورين، كنخليهم حتى يرتاحوا. صافي، كتكون ديك الساعة الحشوه بردات. باش كنحكوا الخضرة ولا كلشي، كديري لها؟ كنحكم، كيكونوا رقاقين. صافي، الفلفله. الفلفله تاهي انا نعطيك الطريقة ديال ديال الحشوه. هي الاولى عاد العجينة. صافي، كنشلضو البصله، كنحكو الخيزو، القرعة، الكروم كنقطعو قطع صغيرة حتى هي كتجي بحال الحشوه الاخرى. صافي، وكنديرو الملحة، الابزار، السكينجبير، كاع التوابل. صافي، وكنديرو شوية ديال القرفه والزبده ديال bébé تا هو ملي كيتقطع مع هو دغيا كيطيب، كنديرو نيت مع الخضرة. صافي، فاش كيطيب معاهم حتى الفلفله تاهي مقطعه. مقطعه قطع صغيرة. صافي، كدير حتى هي كلشي كيطيب دغيا معاها، كتكون اللي غيدير الشحمه حتى هي يقطعها صغيرة. كتكون محكوكه الشحمه غير مع الشحمه ديال الجهة ديال الكلوه. كتكون، صافي. القزبر والمعدنوس والزيت والتوابل وكلشي كيدار في كلشي مقلة واحدة. كيدار في مقلة وحده، كتطيب مزيان، كنخليوها حتى تنشف مع ديك المطيشه وداك الشيء. صافي، كتبقى من بعد كنحطوها حتى تتبرد مزيان. كتكون ديك الساعة العجينة طرحات لينا، كنسرحوها، كنديرو شوية ديال الحشوه، كنتنيو. صافي، كنحطو، كنبقاو عاوتاني نسرحو، كنحطوها مربعه يعني بحال بحال الرغيفه ولا العادية ولا الرغيفه. وداك الشيء تنسرح الورقة وكنعاود عاوتاني نحطها، وكنعاود ندير فوق منها، كنبقى شي 4 ولا الورقات. لا كثر، بحال ما بغيتي. حتى تولي عندك وحده كبيرة. ولكن الحشوه هي اللي كاينه في الاول. هي لا. كتعاودي تزيدي. كنعاود نزيد وقت ما تنسرح وحده وكنحط اللي معمره وكنزيد فوق منها وكنزيد. عاوتاني نفس الطريقة شحال ما بغيتي. صافي، من بعد كنخليها تترتاح، كنشد اللاطه كندهنها بالزيت ولا الزبدة اللي بغيتي. صافي كنحطهم كنسرحهم. كتقرصيهم؟ كنقرصهم مزيان. شحال خرج ليا داكشي 3 4 بحال هكاك على حسب شحال كبار. صافي كنكون ديك الساعة الفران سخن، كندخلهم. قبل بعدا كندهن بالبيض، الصفر ديال البيضة ديال باش كيطيب. صافي كندير شوية ديال القرفه، من بعد كنخشيها في الفران. صافي كطيب، كندير فوق منها شوية ديال القرفه والسكر glacé. صافي كيجيو. نعم. تبارك الله عليك لطيفة، شكرا جزيلا.